اللي متابع معايا الترصد والإبلاغ اللي بنعمله في المستشفيات والحميات في أمراض مهمة، شرحت لكم أنا كام حاجة. وتاني حاجة دخلت فيها اللي هي إيه؟ المستهدفة بالتطعيم، أمراض مستهدفة بالتطعيم، وهبسطها لكم في 4 حاجات اللي هما دي بي تي، عشان الكلمة دي فهمكم ليه دي بي تي، ومامبز. دي بي تي اللي هو تطعيم تاخده في شهرين 4-6 للأطفال، دفتيريا، برتص، عديكي، وتيتانوس، أو مامبز غدة نكرة. طيب اتكلمنا عن مامبز دي قبل كده، واتكلمنا عن دفتيريا قبل كده. النهارده السعال الديكي، المرة الجاية تيتانوس. يهمني السعال الديكي عشان إيه؟ الأم بتنقل للطفل كل الأجسام المضادة لكل الأمراض ما عدا السعال الديكي. اشمعنى؟ الجسم المضاد بتاعه كبير عن فتحات المشيمة، فما يعديش للعيل. يعني العيل لما يتولد لو أعجب حد عنده سعال ديكي يتعدي. فعشان كده بيهمنا التطعيم الثاني والرابع والسادس، الشهر الثاني والرابع والسادس. طيب يبقى قبل ما اخش في ايه موضوع الحالات المشتبهه والمحتمله والمؤكده، تعالى نتكلم عن السعال الديكي عامه. ايه السعال الديكي؟ هو عباره عن او مرض بيجي بكتيريا اسمها بورديتيلا برتاسس، وده بيعمل ووبنج كاف او كحه زي النهيق بتاع الايه، لا مؤاخذه، الحمار. طيب ايه النهيق ده؟ العيل بياخد نوبة كحه وتلاقي الصوت ايه؟ عامل زي النهيق. طيب الموضوع ده يا جماعه بيجي عدوى وشده ومضاعفات في الاطفال اكتر من الكبار. الكبار بتبقى اعراض بسيطه، بس الاطفال بتبقى عندهم نبته الكحه وراها شهقه بدل النهيق اللي بيجي في الكبار. بس الاعراض بتيجي ايه؟ لو جت بدري تلاقي من اسبوع لاسبوعين رشح، سخونيه خفافه، او كحه بسيطه احيانا. لو زاد بقى عن كده ممكن تقعد 10 اسابيع او اكتر، يبقى اسبوع اسبوعين الحاجات اللي قلناها. بعد 10 اسابيع او اكتر ايه؟ هتلاقي نوبة كحه جامده، بعدها ترجيع، او بعدها ارهاق وصعوبه في التنفس. طب تعدي ازاي؟ برذاذ يجي من كحه، من عطس، من كلام. طيب مهم قوي مشهور ان احنا نعرف الموضوع ده، ان بيسموه 100 يوم كحه. ليه؟ المرض ده ما بيخفش يومين 3، لا ده بيقعد اسابيع او شهور. عشان كده لما عيل يتعب عندكم اكشفوا بدري وانجزوا، ما تطولوش في الموضوع عشان نطمن. طيب عايزين نعمل حمايه او تطعيم ازاي؟ العيل ياخد زي ما قلت لكم دي بي تي الشهر الثاني والرابع والسادس، وبعد كده يبقى محمي ان شاء الله. والام الحامل ساعات بنديها تطعيم وهي حامل اجسام مضاده تعدي من المشي. طيب العلاج يفضل التشخيص بدري ومضاد حيوي. ممكن احتاج مستشفى العيل لو خد مضاعفات او ايه حاجه جامده، احتاج مستشفى. طيب ايه المضاعفات اللي ممكن تحصل في العيل؟ هتلاقي التهاب رئوي، هتلاقي تشنجات، هتلاقي تدمير في المخ، برين دامج، او ديث، وفاه. لو حاله مشتبهه هتلاقي ان عنده كحه او سعال اكتر من او يساوي اسبوعين، ومعاها اكتر من او يساوي واحده من اللي هقولهم دول. ايه هما؟ نوبه سعال، كحه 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 كحه، وبعدين شهقه بنبره عاليه. او لو طفل اقل من سنه يحصل له زرقان او قطع نفس، لان زي ما اتفقنا النبره العاليه دي في الكبار اكتر من الاطفال. طيب وبشرط ان مع دول استبعد اي سبب تاني للكحه. طيب محتملات، حالات محتمله فيها اعراض اكتر مفيش، هي دي. طيب امتى اكد الحاله؟ لو في سعال حاد لاي فتره واضم عليه بقى حاجه من دول، يا اما عزل بكتيريا من عينه، يا اما PCR ايجابي في فيروس، في التهاب جامد، او مخالط لحاله مؤكده. دكتور ناصر سكيبز كلينيك.